بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم في هذا التمرين اللي يخص l'exercice هذا اللي يقول بلي عندي دو فونكسيون جي اش et l'objectif انه نكتبوا لي دو فونكسيون sous forme de somme de min terme et produit de max terme ولا نقدروا نقولوا سو لي دو فورم كانونيك اللي هما معروفين. دونك نبداو بلا فونكسيون الاولى اللي هي جي، دونك هي a b plus c. دونك هذه حاب نكتبها على شكل ان somme de produits, c'est-à-dire un somme de main terme. Donc la forme canonique المطلوب هو انه دونك هذه ديجا سي دون لا فورم مينيمال، دونك هذه نقدروا نعتبروها دون لا فورم مينيمال تاع لا سوم دو برودوي. دونك مي باش نرجعها دون لا فورم كانونيك لازم لي تيرم كامل، لي تيرم تاع لا سوم يكون فيهم تو لي فاريابل، يظهر فيهم الا والبي والسي. كيما هنا مثلا عندي ا بي ما عنديش سي، هنا مثلا عندي سي ما عنديش الا وما عنديش البي، معناها حاول نخرج ليكسبريسيون اللي فيها دي برودوي من الشكل ا بي سي اكسيتيرا. دونك هنا qu'est-ce qu'on peut faire? On peut injecter. دونك هنا لو تيرم الاول يخصنا سي، دونك راح ننجكتيو السي. دونك كيفاش ننجكتيو السي؟ دونك نديرو ا بي نضربو في سي بلس سي بار، لانه ا بي اي سي بلس سي بار. دونك سي بلس سي بار معروفه بلي تيغال 1، دونك هي نفسها ا بي. يعني هذا لو تيرم كي نديرو الاند لوجيك مع سي سي بار دونك يبقى نفسه، معناها هذه ليكسبريسيون سي ايكيفالون ا هذه ليكسبريسيون بلس سي. دونك عندي سي كيف دونك سي لازم ننجكتي فيه الا والبي، دونك سي ما فيش الا والبي لازم ننجكتي فيه الا والبي. دونك مي لازمتني ننجكتي يعني في كل مره نزيد ان فاريابل. ما نقدرش نزيد لي فاريابل في ثلاثه مع بعض، وما نقدرش نزيد دو فاريابل في نفس الوقت. نزيد كل مره نحاول نزيد فاريابل. بمعنى هنا نبدا بالا، دونك سي ا بلس ا بار. دونك لاحظوا هنا باللي لي دو اكسبريسيون هادو راهم نفسهم، يعني ما غيرتش في الاكسبريسيون، لانه ا بي في سي بلس سي بار هي نفسها هي 1، اسمها هذه سي 1 وهذه سي 1. اسمها ما غيرتش في القيمه تاع الاكسبريسيون، ما غيرتش في الاكسبريسيون سوا ديزون. اسمها راني مش نغير في الاكسبريسيون. داكور. دونك هنا qu'est-ce qu'on peut faire? On peut distribuer. Donc تولي عندي A B C plus A B C bar. دونك ديجا بداو يظهروا لي مين تيرم. دونك هذا سي ان مين تيرم في لي 3 فاريابل، دونك هذا سي ان مين تيرم في لي 3 فاريابل بلس سي في الا بلس سي في الا بار. بون فوالا، دونك ظهروا لي دو مين تيرم. مي هنا لي دو تيرم هادو مازال يخصني الفاريابل بي، البي ما كانش، دونك لازمت لي نزيد ندخل الفاريابل بي في الحكايه. دونك كيفاش ندخل الفاريابل بي؟ دونك تولي عندي ا بي سي بلس ا بي سي بار بلس. دونك هنا تولي عندي ندخل تولي عندي سي ا في بي بلس بي بار بلس سي ا بار في بي بلس بي بار. كل مره دونك هذه الاكسبريسيون هذه راه متساويين، دونك سي جوستومون برك ضربت في بي بلس بي بار اللي هي 1، دونك ضربت في سي في بي بلس بي بار اللي هي 1، دونك هذه 1 ما تغيرش الاكسبريسيون. دونك الوغ فينالمون راح تكون عندي ا بي سي بلس ا بي سي بار بلس. دونك سي ا بي راح نكتبها نكتبها ا بي سي، نرتبها برك ا بي سي، و سي ا بي بار راح نكتبها ا بي بار سي. دونك فوالا ا بي بار سي بلس. دونك عندي هذه سي ا بي بار نكتبها كي ننشر تولي سي تولي عندك، لا تولي عندنا بون نحاولوا دائما نخرجوا مرتبين. تولي عندي ا بار
A bar B C A bar B C plus A bar B bar A bar B bar C. Donc باش نوضحوا العملية، دونك هذو لي دو تيرم جاو من هنا ومن هنا، سما هذو لي دو تيرم، يعني هذه الاكسبريسيون سي ا هذه، دونك كي زدت لها بالبي بار عطاتني هذو لي دو تيرم. دونك كيف هذه عطاتني نورمالمون عطاتني هذا لو تيرم، عطاتني هذا لو تيرم، وهذا هذا لو تيرم عطاني، دونك هنا عطاني هذا، وهذا عطاني. دونك لاحظوا كيفاش رانا نخرجوا في لي ديفيرونت فاريابل. تسمى هذا عطاني هذا لو تيرم، ومن بعد هنا هذا زدت له برك هذو لي دو تيرم خرج لي كيما. دونك معناها ليكسبريسيون تاعي فينال هي يعني لا فورم فينال هي هذه. دونك عندي ا بي سي ا بي سي بار ا بي سي فوالا. دونك هنا عندي ا بي سي معاود، دونك هذا لو دو تيرم كاين دو فوا، دونك من الاحسن اني هذا نلغيه، c'est-à-dire je vais l'éliminer لانه معاود مرتين، يعني هذا وهذا معاود برك je vais l'éliminer. دونك c'est-à-dire دونك نحاولوا نكتبوا لا فونكسيون تاعنا. لا فونكسيون فينال هي دونك جي هي عبارة عن A B C plus A B C bar plus donc عندي A B bar C B bar C plus donc A bar B C plus A bar B bar C. Donc A bar B bar et C. Donc هذه سي لا فورم الاولى اللي هي لا فورم تاع لا فونكسيون. دونك كيفاش خرجنا لا فونكسيون تاعي او لا بروميير فورم كانونيك اللي هي لا سوم دي مين تيرم. الان نقدر نخرج هذه دون اون فورما نيميريك. دونك دون اون فورما نيميريك معناها نكتب ليكسبريسيون تاعي نكتبها على شكل دي على شكل دونك على شكل نيميريك. دونك على شكل نيميريك معناها نعرفوا باللي في في ال في ال في ال في الاي يقابل 1 والا بار يقابل 0، معناها هذه راح نكتبها على شكل 1 1 1 اللي هي 7. دونك هنا عندك 1 1 0 اللي هي 6. هنا عندك 1 بي بار، دونك عندك 1 0 1 اللي هي 5. هنا عندك 0 1 1 اللي هي 3. وهنا عندك فوالا A bar B bar C. دونك هذه سي هنا عندك 0 et 0 et 1 اللي هي 1. دونك فوالا. دونك هذه سي لا فورم نيميريك. معناتها نقدروا نكتبوا جي de M G de اسمها G c'est donc G c'est est égal à la somme donc des min termes اللي هما عندي 1 3 5 bon قبل 5 bien oui 5 6 et 7 6 et 7. Donc 1 3 5 6 et 7. Bon voilà, c'est la première forme اللي هي la forme c'est-à-dire produit bien la somme des produits ou la somme des min termes. Donc la somme des min termes
دونك نقدر نخرجها بالطريقه هذه. فوالا دونك سا سي كونسيرنون لا سوم تاع لي مين تيرم. نحاولوا درك نخدموا لا سوم ou bien نخدموا البرودوي دي ماكس تيرم. بون لي برودوي دو ماكس تيرم هنا عندنا دو سوليوشن بوسيبل. نقدروا مباشره نستنتجوهم من هنا، معناها لانه دائما قلنا بلي هادو لي مين تيرم وين لا فونكسيون تكون ايغال 1، معناها لي زوتر اللي بقاو لي تيرم اللي بقاو اللي هما مثلا الزيرو هنايا و2 هما لي 0 و 2 الكات هما لي هما لي ماكس تيرم، وبالتالي نقدروا مباشرة نستنتجوهم من هنا. لكن نحاولوا يعني نستخدموا نفرضوا انه ما نشرح نخدمه بالطريقه هذه. يعني نفرضوا انه عندي ان فونكسيون مثلا نبداو من البدايه، يعني نبدا من a بلس باغ اكزومبل نبدا من a b بلس c، نحاول نلحق لا فورم اللي هي ان برودوي تاع لي ماكس تيرم، ان برودوي تاع لي ماكس تيرم. يعني معناها من ليكسبريسيون هذه نحاول نستخدم لي ريغل دو سامبليفيكاسيون اللي نعرفهم باش نعاود نكري لا برودوي تاع لي سوم، لا برودوي تاع لي سوم اللي هي فوالا لا برودوي تاع لي ماكس تيرم. دونك هنا راح نستخدموا اون ريغل باسكو قبيل كنا نستخدموا فقط لاستيوس اللي استخدمناها قبيل، هي انه كي تكون عندي a مثلا a b باغ اكزومبل ونحب نزيد سي نضرب في سي بلس سي باغ. يعني هذه لاستيوس اللي نستخدموها كي نحبوا مثلا كي عندي لا فورم هذه ونحوس نديفلوبيها باش نتحصل على فورم كانونيك. مي هنا راه عندي ديجا رانا كي تكون عندي دي مين تيرم، لكن كي تعود دي ماكس تيرم بالعكس دي ماكس تيرم نحوس لوبجيكتيف هو انه نتحصل على دي برودوي ودي سوم هما اللي يكونوا اونتر دي بارونتيز. معناها هنا لوبجيكتيف هو انه هذه الاكسبريسيون نحولها من شكل حاجه في حاجه اسمها دي سوم وبيناتهم دي برودوي. يعني هذا هو لوبجيكتيف اللي حابين نوصلوا له باش نخرجوا لا سوم تاع لي بيان باش نخرجوا البرودوي تاع لي ماكس تاع. بون هنا القاعده اللي راح نستخدموها كثير هي القاعده التاليه. لما تكون عندك a بلس b في a بلس c هي a بلس b في c. دونك a بلس b في c، يعني هذه القاعده. يعني دونك معناها اذا كان هذه متساويه معناها كي تكون عندي هذه لا فورم نقدر نرجع لهذه لا فورم. يعني كي تكون عندي هذه لا فورم نقدر نرجع لهذه لا فورم والعكس. يعني كي تعود عندي a بلس b في c نقدر نكتبها على الشكل a بلس b في a بلس c. داكوغ. معناها لو تلاحظوا هنا اكزاكتومون رانا في هذه الحاله. يعني هنا باغ اكزومبل هذه اذا كانت نسموها ان جي، دونك هذه اسمع هذه هي من شكل c بلس ab. دونك هاي عندك هذه c وهذه الab، دونك تقدر ترجعها لا فورم هذا. يعني هذه وش تساوي؟ دونك c بلس a في c بلس b. دونك اكزاكتومون استخدمت هاد لا ريغل اللي ما في نستخدموها باش نسامبليفيو. هنا استخدمناها في لو كونترير باش نعاودو نجينيريو هادو لي برودوي تاع لي سوم. يعني البرودوي تاع لي سوم يخرجوا عاده بالطريقه هذه بلانجيكسيون، والانجيكسيون تم باستخدام العكس القاعده هذه لكن نستخدموها يعني بشكل عكسي. نستخدموا هذا الديستريبيوتيف لو هذا نستخدموه لكن في لو سونس انفيرس. يعني عاده نستخدموه باش نسامبليفيو كي تكون عندي هذه الاكسبريسيون هي تساوي هذه، لكن العكس صحيح. معناها كي تكون عندك هذه الاكسبريسيون نقدر نرجع الاكسبريسيون انفيرس اللي هي هذه. فوالا دونك هنا هذه الخطوه الاولى اللي نقوم بها اللي هي اني
دونك خلاص دوكا هذه عندي لا بروميير فورم، تسمى الشكل الاول تاع البرودوي، تسمى عندي اول برودوي. لكن المشكل هنا واش هو؟ المشكل انه هذا سي ان برودوي مي دونك هذا سي فورم مينيمال تاع البرودوي، البرودوي ديسون، لكن ماهوش في لا فورم كانونيك. علاش؟ لانه هنا لا بروميير فورم يخصني البي، ما عنديش البي، وهنايا في لا دوزيام ما عنديش الا. دونك نحاول دوكا لازم باش نخرجوا لا فورم كانونيك، دونك لازم نحاولوا كيفاش نزيدوا الا وكيفاش نزيدوا البي. دونك فوالا. الوغ كيفاش راح نزيد الا؟ دونك سي بلس ا بلس بي بار. الوغ هنا لاحظوا بي بار، علاش زدت بي بار؟ لانه بي بار قيمتها زيرو، يعني ما تاثرش من بي في بي بار. ما نقدرش نزيد بي بلس بي بار باسكو بي بلس بي بار 1، دونك ما تقدرش معناها سي بلس ا بلس 1 ما هيش نفسها هي سي بلس ا، لكن سي بلس ا بلس زيرو هي نفسها سي بلس ا. دونك هنا معناها نختار نزيد بي بلس بي بار. فوالا، دونك نختار نزيد بي بلس بي بار باش نسهل لوبيراسيون. هنا نفس الشيء، عندي سي بلس بي بلس، الوغ الفاريابل اللي ينقصني هو الأ. بون معناها ما نقدرش نزيد أ وحده، لازم نزيد أ بار، نزيد قيمة والله نزيد كونتيتي اللي ما تاثرش في ليكسبرسيون لوجيك، ما تاثرش في ليكسبرسيون لوجيك. فوالا، دونك ما تاثرش في ليكسبرسيون لوجيك. الان لاحظوا لازم نركزوا شويه. هنا عاد عندي دونك راني اسمها هذه ليكسبرسيون هذه راهم متكافئين، سي لا ميم شوز، سي اكزاكتومون لا ميم اكسبرسيون. دونك هنا لازم نتخلص من هذه لا ملتيبليكاسيون. بون نتخلص بهذا الاند هذا، معناها نستخدم نفس القاعده. دونك واش معناتها نستخدم نفس القاعده؟ معناها هذا نعتبره باللي هو ا تاعي، وهذه الكميه بلوتو نو نعتبر يعني كيفاش نتخلص من هذا الجداء؟ نعتبر انه هذا كامل هو الأ، يعني بالنسبة للقاعدة هذه هذا هو الأ، وهذه بي هي من شكل بي في السي. لاحظوا ملي ركزوا، معناها نستخدم هذا كوميتو هو الأ، وهذا هو البي في السي، بمعنى انه ونابليكي القاعدة بنفس الطريقة اللي ابليكيتها هنا، نعاود نابليكيها هنا. دونك معناها وش يولي عندي؟ يولي عندي الأ تاعي اسمه الطرف هذا يولي اللي راح نزيده هنا وهنا هو عبارة على سي بلس دي، معناتها سي بلس ا، سي بلس ا هذا زائد، دونك خلاص زائد وشكون هو البي هنا؟ هو البريمي بي هذا، يعني هذا يتقسم درك يولي منا ومنا، دونك يولي بي صحيح. لاحظوا انه هذا هو عوض الأ، وهذا يتقسم درك على 2، يعني يولي طرف يروح من هنا وطرف يروح من هنا، معناها نفس الشيء سي بلس ا بلس بي بار. فوالا، دونك سي بلس ا بلس بي بار، يعني هذا ليكسبرسيون هذه خرجت لي هذا ليكسبرسيون، خرجت لي هذا ليكسبرسيون، يعني هذه سي بلس بي بلس بي بار، يعني شغل راني جمعت هذه مع هذه، يعني شغل هذه اعتبرتها فاريابل واحد وطبقت عليه هذه ليكسبرسيون. فوالا، دونك هذه سي لا بروميير فورم. نفس الفكره هنا، دونك راح نمشي في هذا الجانب هذا وراح ندير اسم نطبق نفس الفكره، نفس اكزاكتومون نفس الفكره. نعتبر باللي سي بلس بي هذا فاريابل، معناتها حاجه بلس الأ في الأبار، دونك راح نقسمها على 2 تولي سي بلس بي بلس A في C plus B plus A bar plus A bar A bar. دونك هنا حاولوا نركزوا في هذه الفكرة، مهمة جدا، لأنه لاستيوس هذه مهمة جدا، بمعنى أنه هذه تولي تعطيك هذا تعطيك هذا. فوالا، دونك هنا راح نرتبه. دونك فوالا، نحاول نعاود نكتب ليكسبريسيون تاعي لكن بالترتيب. هنا مثلا عندي A بلس B بلس C، مهم انه نرتبوا لي تيرم تاعنا.
في دونك عندك هنا عندك سي والدي والبي بار الا والسي دونك سي ا بلس بي بار بلس سي. دونك هنا نفس الشيء عندك ا بي سي دونك في ا بلس بي بلس سي. في واش في عندنا A bar B ou C. Donc on dit A bar plus B plus C. Donc A bar plus B plus C. دونك لاحظوا هنا بلي عندي تكرار، عندي ان ريدوندونس واضحه اللي هي هذه الفورم الاولى اللي هي A بلس B. دونك هذه راح نحيوها. علاش؟ لانه مكرر. دونك كاين هنا A B C وكاين A B C ونعرفوا بلي A يعني A في A سي A معناها نقدروا نيليمينيو هذه بيسو. علاش نحيوها؟ لانه عندنا القاعده تقول A في A هي A معناها بون هادو كي تجمعهم يعطيوك A معناها نقدروا نيكارتيو هذه لا ريبيتيسيون. فوالا نقدروا نيكارتيو هذه لا ريبيتيسيون معناها او فينال جي واش تساوي لا فيرسيون فينال تاع جي هي هي A بلس B بلس C في واش في A بلس B بار بلس C في A بار بلس B بلس C. فوالا دونك هذه سي ليكسبريسيون تاعنا. نحاولوا درك نخرجوا لا فيرسيون نيميريك تاع لا فونكسيون. دونك زيرو دونك هنا كي يكون عندي نحط زيرو دونك في لي ماكس تيرم زيرو زيرو وهذه تعطينا زيرو. هنا عندي زيرو ان زيرو دونك هذه تعطيني دو وهذه واش تعطيني ان زيرو زيرو اللي هي 6. دونك زيرو و دو و 6 معناها لا فونكسيون جي هي البرودوي تاع لي ماكس تيرم اللي هي 0 2 و 6. دونك 0 2 6. لاحظوا بون فوالا هذه سي لا دوزيام فورم كانونيك تاع لا فونكسيون اللي هي هذه اللي هي لا فورم دوزيام فورم كانونيك اللي هي 0 2 6. دونك نتاكدوا باللي هذه صحيحه لما نرجعوا لا بريمير فورم اللي هي الان. لاحظوا هنا الان دونك 0 ما كانش 2 ما كانش بليتو هنا رانا غالطين كيلكو بار كاين اكيد خطا لانه مفروض 6 مادام هنا عندي 1 0 0 دونك 1 0 0 ماشي 6 سي 4 1 0 0 سي 4 logiquement c'est 4 mais c'est 6 donc voilà 1 0 0 c'est 4 en binaire 1 0 0 c'est 4 voilà donc c'est 4 نتاكدوا برك. voilà هنا عندي 6 اللي هي 1 1 0 معناتها 4 plus 2 c'est 6 voilà donc معناها 0 2 وال 4 هنا عندي 1 و 3 و 5 و 6 و 7. بون لاحظوا باللي اللي كما قلنا نقدروا مباشره كنا قادرين كما قلت لكم نقدروا مباشره نستنتجوا لا دوزيام فورم كانونيك من لا بريمير يعني لا فورم كانونيك نقدر نخرج واحده ونستنتج الاخرى عكس لانه لي تيرم اللي يظهروا في لا فورم كانونيك الاولى لي كومبليمون تاعهم ولا اللي يبقاو هما اللي يظهروا في لا دوزيام فورم كانونيك. لانه نعاود الفكره هي انه في لا طابل دو فيريتي هذو يكون عندهم لا فالور 1 وهذو يكون عندهم لا فالور 0 يعني اللي ما فيهاش لا فالور 1 راهي اوتوماتيكمون لا فالور تاعها 0. يعني هنا لاحظوا كيفاش خرجنا لي دو فورم كانونيك يعني كنا قادرين نستنتجوهم مباشره من هذا لكن يعني شفنا كيفاش نقدروا يعني باستخدام لا تكنيك هذه اللي هي لا تكنيك دو سامبليفيكاسيون نخرجوا نفس لا فورم. يعني نقدروا نبدا نحسبوا هذه كم نقدروا نحسبوا هذه كما نحبوا حنا. دونك كاين بليزيور ميثود نخرجوا بهم لي دو فورم كانونيك. فوالا دونك في الفيديو اللاحق ان شاء الله راح نحاولوا نخدموا لا دوزيام
اكسبريسيون اللي هي اش اللي هي ا بي سي. فوالا دونك نظن انه نكتفيو بهذا المثال في الفيديو هذا. في الفيديو الجاي ان شاء الله نحاولوا نكملوا لا دوزيام اكسبريسيون ونخدموها بنفس الطريقه. اذا فوالا نشكركم على المتابعه، الى اللقاء ان شاء الله في فيديو لاحق في هذه السلسله. بارك الله فيكم، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.